ولا قوة إلا بالله. يقول ليش ما تنام وياي؟ ايه ابوي دعسه دعسه دعسه، ايه نزل نمرة نزل نمرة. اطلوع بنطلع الجبل، عطى دعسة عطى دعسة، ايه حطه في الثالث. ما شاء الله تبارك الله، ماطور، ايه اقوى اقوى ايه نزل نمرة بعد نزل نمرة، ايه واحدة بعد، ايوه بس ممتاز عليك العافية. لا قوة إلا بالله. لا قوة إلا بالله.